شوفي، عم تسوي حالك مربى مو رجاء؟ السرسري بينك عم يبصبص على الحريمات. طول بالك فاضل، لا تقعد تحكي بالعراء، نفد ولد صغير ما خرجه هيك شيء. والله خرجه ما خرجه انا ما بفهم، انا بربيه وبربي ابوكو. ها طول بالك، شو رايك تربيني انا كمان؟ عبود انت اطلع من المحضر، مالك اسم فسطو. الزام حدودك احسن لك كوها. عبود خليك برات الموضوع، حقنا للدماء كوها. ليك فاضل، هذا الولد اهله مو هون، انا اهله، واللي بيرميه وردة قسما بالله العظيم ما بعرف شو تساوي فيه، ومو اذا بكون وراك مخفر، اذا بكون وراك عندك. حل عني عين عمك، حل عني، انا مالي حكي معك، انا حكي معه له. بدك ما يحكيني الي، انا ابوه. شو؟ بدك شقه نصين شرة؟ شقه نصين لشو؟ عبود النداء الاخير، لا تطور الموضوع وتخليه يتفاقم كوها. طورت لي مخي فك ميداك. لا لا خليني انبحت عليك وعلى مرتك، ها بتكون القصة قصة بتصير فضيحة. عم بتعفس على بالك وها مالك قدي. لك انت قد في الحد ولا شاطر بس على مرتك وعلى الصغير، ارفع ايدك لشوف لعلقها برقبتك شهر، شاطر بس تنفخي وظيفتك. لك انت عم تتحداني اخوك، لا تكسر حالك. ها الله تعالى، انا اخوك يا زهرة ولا لا؟ اتركني، مش تتركني.